الكورة كانت هتقول اه بتسكيرك الكور دي بقى. مثلا مامي قعدت كده كده بتسكر وي ارسل كسل بلاد من دي بقيت خدها كورس بس ما عايز اتخش افير السيكولوجيا ممكن ويام تري جام مش عارف وشك انا تري قابض بتوز بس كورس بتسكر جبت هي ما التليفزيون ده اوقات خدت كورس تقول لك قرش ما اسمان كده يقول الناس عليكم راديو ده اوقات تشريش بده احشر انا كده هر ادنا راديو ده حل فانا ده يعني ايش تشريش بركا كده ما شر اللي كتب كده ايش تيره بقى بعد ما يدق حلقه من راديو ده اوقات تشريش كده والله مذكور ما ازاي ايش بوسه هيدي كده كان بالزيك راس ترى اوقات قاتم يوم انا عندي جسم كابكر لنا قال عندي جسم قزون لك دان دان قرب وجدي قول لك اش دام لجوت